القرد ده اتغاب عليهم وشاف هيعمل فيهم ايه. استنى رايح سيب فين يا عم انت؟ تعالى انت كمان مش جاي. ايه بس ده بشد فيه هيعمل فيه القرد ده؟ ما ده قرد اللي شمبانزي ولا ايه تاني؟ ده انا عايز اعرف طول التعليقات. خد يا عم مسك في ازاي كلبش. اوه ده جامد جدا، متابع ارجوكم تقديرا متابع.